بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل علينا بإنزال الكتاب. الحمد لله الذي أنعم علينا بإنزال الكتاب على النبي الأمين وفضلنا بتواليه عبده وتراه في أفضاله على كثير من العالمين. وبعد رسوله المصطفى الذي أيدنا بالهداية إلى تعاليم الدين المتين ودعانا إلى العلم والحكمة بعدما كنا من قبل في ضلال مبين. لك الحمد يا ربنا أبلغ الحمد وأكمله وأزكى الثناء وأشمله. لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك وأنت سبحانك غني عن العالمين. اللهم صل وسلم وبارك صلوات زاكية وتسليمات عالية وبركات دائمة على النبي الأمي الذي آتيته علم الأولين والآخرين وأتممت به النعمة وأكملت به الدين وجعلته سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الصحابة والأمناء الهداة المكرمين المهديين الراشدين الذين رفعوا رايات الإسلام وبلغ السنة بسبب اليقين وبلد الجميل. وعلى جميع العلماء الربانيين الذين حفظوا حريم الشريعة المحمدية عن تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين، خصوصا على الفقهاء والمحدثين الذين نسخوا كلام سيد المرسلين عن سيف المخلطين المدرسين وأفضعوا وجوه الشك بكشف النقاب عن وجه اليقين بفضل رب العالمين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عاداتها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. حدثنا الشيخ الأجل المفتي محمد أمين البالنوري حفظه الله ورعاه في الدارين قال حدثنا المفتي الأعظم فقيه الأمة محمود حسن الكنطوني قال حدثنا شيخ الإسلام والمسلمين حسين أحمد المدني قال حدثنا شيخ الهند محمود حسن الدوبني قال حدثنا الإمام الرباني حجة الإسلام محمد قاسم النانوتري قال أخبرنا الشاه عبد الغني بن أبي سعيد المجددي الدهلوي ثم المدني قال أخبرنا الشيخ أبو سليمان إسحاق بن أفضل الدهلوي ثم المكي قال أخبرنا الشيخ عبد العزيز بن ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا مسلم الهند ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم بن الحسن البندي القراني الشافعي ثم المدني قال أخبرنا خالد الشاشي المالكي ثم الشافعي قال أخبرنا أبو المواهب أحمد بن علي بن عبد القدوس الشنابي المصري ثم المدني قال أخبرنا شمس الدين محمد بن شهاب الدين أحمد بن حمزة الرملي الأنصاري عن شيخ الإسلام زين الدين زكريا بن محمد بن يحيى الأنصاري قال قرأت على الشيخ الإمام الحافظ أبي الفضل شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد بن عبد الواحد التنوقي البعلي الشامي ثم القاهري عن أبي العباس أحمد بن علي بن أبي طالب المقري ثم الصالحي عن أبي علي السراج الحسين بن المبارك الزبيدي ثم البغدادي الحنفي عن الشيخ أبي المرضي عبد الأول بن عيسى بن شعيب السيري الهروي عن الشيخ أبي الحسين عبد الرحمن بن محمد بن مظفر الداوودي الكوسنجي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن بطر بن صالح بن بشر الفربري عن الشيخ الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث
أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بلنسبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى نفعنا الله تعالى بعلومكم وعلومنا إلى أنه قال باب قول الله ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وقال مجاهد القسطاس والعدل بالمؤمنية ويقال والقسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. وبه قال حدثنا أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان